السلام عليكم. بداو بسم الله على بركة الله. في هذا الفيديو غتشوفوا معايا شنو التخفيضات اللي دايرين في بيم، كذلك شنو الجديد. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش عافاكم اللايك والاشتراك. مرحبا بكم. كاينه هاد القرعة ديال زبدة الفول السوداني اللي فيها 450 غرام اللي الثمن ديالها 37 درهم، 740. كيف ما كتشوفوا هاد القرعة ديال الدجاج. دايرين تخفيضات في هاد la mousse ديال ال vanille، ديال ال fraise وديال الشكلاط ديال ايديال. الثمن ديالها كيف ما غتشوفوا معايا. المهم هذه راه ناقصين فيها الثمن هي وال glace. بالنسبة للثمن 12 درهم ونص، راه كانت من قبل ب 14 درهم ونص. كيف ما شفتوا ناقصين فيها الثمن. ناقصين كذلك حتى في هاد الخميره هذه ديال السبوله فيها 125 غرام. المهم هاد الباكيه فيها 125 غرام، ناقصين فيها. بالنسبة للثمن كانت من قبل 7 دراهم ونص، خلاوها ب 6 دراهم. يلا الغزالة ديالي، خلوا لي داك اللايك الفيديو وشي قليب في التعاليق، الله يجازيكم بخير. ندوز معكم البنات لهاد les boudoirs هادو اولا هاد البسكوي هادو. هاد الناس اللي كيبغيو يصاوبوا حلويات la crème. بالنسبة لهاد البسكوي هاد الباكيه فيها 200 غرام، للثمن ديالها كيف ما غتشوفوا معايا. هذه فيها 200 غرام، الثمن ديالها 14 درهم. كيف ما كتشوفوا كاين حتى هاد الشكلاط هذا فيه تقريبا 450 غرام. كيف ما شفتوا الثمن 15 درهم. كاين حتى هاد السكر glacé، هذا فيه 500 غرام، نص كيلو. هذا الممتاز المزيان. بالنسبة للثمن ديالو 5 درهم و40 بالنسبة لهاد السكر glacé المزيان. كاين هاد العرض ديال les pâtes كيف ما شفتوا كل باكية راه فيها 400 غرام. المهم هاد العرض فيه جوج باكيات، كنت صورتهم معكم في واحد الفيديو وما كانش محطوط الثمن ديالهم. بالنسبة لهاد العرض ديال جوج باكيات ديال les pâtes، كل باكية فيها 400 غرام اللي الثمن ديالها 11 درهم، 220. كاين حتى هاد كنور هذا، مهم بطعم المشويات. المهم هادي تتبيله ديال الدجاج اللي خداتها. كنتمنى تكتب لينا في التعاليق كيفاش كيجي الدجاج، واش كيجي بنين بهاد التتبيله. بالنسبة لهاد كنور الثمن ديالو 12 درهم، 240. ندوز معكم البنات لهاد العدس الاحمر اللي اغلبية الناس ما يبقاوش كيلقاوه بزاف في بيم. المهم هذا راه كاين كيف ما غتشوفوا معايا. هاد الباكيه فيها كيلو. المهم هذا العدس الاحمر اللي الثمن ديالو كيف ما غتشوفوا معايا 21 درهم ونص. الباكيه فيها كيلو. دايرين تخفيضات في العصير هذا ديال جوسي. المهم كاين ديال الخوخ والفواكه كيف ما غتشوفوا معايا. هذا الثمن ديالو 9 درهم، كان من قبل 10 درهم ونص. المهم راه كاين ديال الخوخ وكاين ديال ال mangue اللي نفس الثمن 9 دراهم كيف ما شفتوا، وكاين ديال الفواكه. المهم راه دايرين فيه تخفيضات. هاد العصير هذا هاد القرعة فيها يطرو بثمن 9 دراهم. كاين هاد العرض هذا ديال المناديل. المهم هاد الباكيه كل باكية راه فيها 80 منديل كيف ما شفتوا. هاد العرض فيه 3، فيه 3 ديال الباكيات. بالنسبة للثمن ديال هاد العرض الثمن ديالو 15 درهم، 300 ريال كيف ما غتشوفوا معايا، 300 ريال. كاين حتى هاد مناشف المطبخ. صراحة عجبني هاد الباكيه، زوينة واقتصادية. بالنسبة لهاد الباكيه راه فيها 6 ديال الرولوات، الورقة مدوبله على جوج، 6 ديال الرولوات ديال المطبخ. بالنسبة للثمن ديال هاد الباكيه هادي كيف ما غتشوفوا معايا الثمن ديالها 20 درهم. كاينه حتى هذه ديال بلوم، هذه ناقصين فيها الثمن. هاد ال rouleau هذا ديال المطبخ كيف ما غتشوفوا معايا الثمن ديالو. المهم راه دايرين فيه التخفيض اللي الثمن ديالو كان من قبل تقريبا ب 17 درهم، خلاوه ب 15 درهم، 300 ريال. ندوز معكم البنات لهاد العرض ديال الشامبوان ديال فاتيكا. شكون اللي خداتو تكتب لينا في التعاليق واش زوين واش مزيان، كيرطب الشعر المهم تكتب لينا في التعاليق. بالنسبة للثمن ديال هاد الشامبوان 35 درهم 700 ريال. المهم هذا العرض فيه ثلاثة ديال القراعي ديال الشامبوان. كاين هذا العرض ديال اولويز كيف ما شفتوا، هاد جوج باكيات. بالنسبة للثمن 17 درهم ونص. ندوز معكم العرض ديال كولغات كيف ما شفتوا، كيجي معاه هذاك bain de bouche gratuit. بالنسبة للثمن كيف ما غتشوفوا معايا الثمن ديالو 28 درهم. كاين هاد سائل غسيل الملابس. بالنسبة لهاد القرعة هادي فيها 2 لتر 200، 3 في 1، كينقي، كيخلي ريحه زوينة وكذلك منعم الملابس. بالنسبة فيه 2 لتر 200 كيف ما شفتوا. هاد كاما بالنسبة للثمن ديالها 70 درهم، 1400. دايرين تخفيض في كاليون 6 كيلو ديال الماكينة اوتوماتيك. المهم كاين هاد الصفر وكاين حتى الزرق، المهم كلهم فيهم 6 كيلو. اللي فايته مجربه هاد كاليون كنتمنى تكتب لينا في التعاليق واش زوين. بالنسبة لهاد مسحوق غسيل الملابس كاليون اللي الثمن ديالو كان من قبل 90 درهم، خلاوه ب 80 درهم، 1600 كيف ما شفتوا دايرين فيه تخفيض. كاين هاد العرض ديال كادوم كنت صورته معكم في واحد الفيديو. بالنسبة لهاد القرعة الكبيرة دايرين معها قرعه صغيرة gratuit مجانا. بالنسبة لهاد شامبوان كادوم اللي الثمن ديالو 30 درهم. بيم اللي صورت فيه هاد المرة لقيت فيه هاد العروض هادو. بالنسبة لهاد بيم كاين في الواد، غير كتفوتي الحوات، ناس ديال سلا اللي عارفين الحوات غير كتفوتيه كتلقاي هاد بيم. المهم هاد بيم كاين في الواد، كاين فيه هاد العروض. بالنسبة لهاد الغلاي ديال الضو صراحة اللي الشكل ديالو زوين. المهم هذا كيهز يطرو 700 تقريبا على 2 يطرو، هذا الثمن ديالو 120 درهم، 2400 ريال. المهم انا جيت لهاد البيم ولقيتهم حاطين هاد العروض هادو. كاينين حتى هاد les tasses بالطبيصلات ديالهم. المهم هاد كويسات راه فيهم لوينات مختلفين هما والطبيصلات ديالهم، الثمن ديالهم حتى هما 120 درهم، 2400. كاينين حتى هاد السوبيرات هادو بالغطايه ديال البلاستيك اللي الثمن ديالهم 13 درهم. المهم راه كاينين بزاف ديال العروض اللي حاطينهم تما. كاينين كذلك حتى هاد القراعي هادو ديال الدجاج كيف ما شفتوا بالغطايه، وفيهم لوينات اللي الثمن ديالهم 20 درهم كيف ما شفتوا. المهم راه كاينين عروض. كاينين حتى هاد السوبيرات هادو ديال الدجاج مازال باقيين. صراحة عجبوني هاد السوبيرات ديال الدجاج هادو، الثمن ديالهم كيف ما غتشوفوا معايا الثمن ديالهم 60 درهم، 1200. المهم هاد السوبيرات راه فيهم 3 ديال الجهات فين تتحطي الماكلة. كيف ما شفتوا راه كاينين عروض متنوعة مازال باقيين. ندوز معكم البنات العروض ديال غدا ان شاء الله الجمعة 29 ديسمبر. صراحة جايبين عروض لي زوينة. شوفوا معايا جايبين هذا الفران هذا 2 في 1. هذا منه فران منه air fryer، قلايه هوائية. بالنسبة كيخدم بالبصمه، الثمن ديالو 999 درهم، 20000 ريال. هذا ممكن طيبي فيه حتى الحلوى، المهم تحمري فيه الدجاج. المهم هذا 2 في 1 كيف ما شفتوا راه كبيرة البنات. الثمن ديالو كيف ما قلت لكم 20000 ريال. كذلك جايبين هاد آلة ديال ال raclette اللي ناقصين فيها الثمن، اللي كانت من قبل ب 449 درهم خلاوها ب 399 درهم، 8000 ريال. كيف ما شفتوا هاد الآلة ديال ال raclette. مهم البنات راه جايبين عروض لي زوينة متنوعة غدا ان شاء الله. بحال هكا الا بغى شي حد شي حاجة كينوض الصباح بكري باش كتلقاي هذوك العروض. كيف ما شفتوا معايا هاد الجهة هادي فيها جايبين كذلك كوفرليات ديال شخص واحد ديال شخصين. كاين مجعد الشعر اللي كيخلي الشعر bouclé 130 درهم. كاين مشط حراري اللي الثمن ديالو 80 درهم، 1600. كاين sac كيف ما شفتوا فيه الالوان اللي الثمن ديالو 30 درهم. باليزه 250 درهم فيها جوج الالوان. المهم راه جايبين صراحة عروض اللي زوينة. غير الواحد الا بغى ياخذ شي حاجة خاصو ينوض الصباح بكري مع 9 تكوني تماك في بيم. الا بغيتي شي حاجة راه غتلقيها. هنا وصلت معكم نهاية الفيديو، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش عافاكم من هذاك ال like والاشتراك في القناة الا كنتو مازال ما اشتركتوش. مرحبا بكم. اشتركوا وفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد. شكرا لكم بزاف على المشاهده، مع السلامه حتى الفيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.